السلام عليكم، كيف دايرين؟ كلشي مزيان؟ اليوم وصفه ديال une salade بنينه وتاكوس رائع ولذيذ، وغادي نديرو عصير غادي يعجبكم. تابعوا الوصفة من الاول الى الاخير. غادي نبداو الوصفة ديالتنا. اول حاجة خاصنا نديروها هي نرقدو الدجاج. غنحتاجو شوية المايونيز، غادي نضيفو الثومه معصوره، غادي نضيف شوية الملحة، شوية الكمون، غادي نضيف شوية السكينجبير، غادي نضيف شوية التحميره، غادي نضيف شوية البزار، غادي نضيف شوية الخرقوم غير باش يعطيني اللون. غادي نخلط هادشي ونرجع لكم. غنضيف واحد العصيره ديال الحامض واحد شوية، غنضيف شوية la chapelure، شوية نضيف شوية، ندير ال film alimentaire وغادي ندخل الدجاج الثلاجة نخليه يشرب العطريه. دابا غادي نوجد الفريت. شديت البطاطا قطعتها سلقتها في الماء وصفيتها، ودابا غادي ندوزو نديرو لها شوية العطريه. اول حاجة غادي نضيفوها هي شوية الملحة، غادي نضيف شوية البزار، غادي نزيد شوية، غادي نضيف شوية الثومه بودر، وغادي نضيف شوية التحميره fumée. غنضيف تقريبا شي معلقه ديال زيت العود. غادي نخلطوا هادشي جيدا ونرجع لكم. كيف ما كتشوفوا معايا غادي نخليها على جنب حتى من بعد ونكملوا الوصفة ديالتنا ونقليها وندوزو l'étape suivante. خديت مقلة درت فيها 3 المعالق كبار ديال الزيت، وغنخلي الزيت يسخن ونزيد البطاطا نقليها. كيف ما كتشوفوا معايا راني حطيت البطاطا وغنخليها تقلى وتحمر ونرجع لكم. كتشوفوا معايا الدجاج خرجته من الثلاجة، غادي نزيد عليه شوية المطارد، وفي نفس المقله اللي قليت فيها الفريت غادي نقلي فيها الدجاج. كيف ما كتشوفوا معايا راني ضفت الدجاج على المقله وزدت عليهم معلقه كبيرة ديال زيت الزيتون وغنخليهم يتحمروا مزيان. غادي نصوبوا une salade اللي غنحتاجو فيها les choux مقطعين رقاق، 3 الخيزوات محكوكين في الحكاكه الغليظة، وعندنا بصله مقطعه رقيقه، وغادي نضيفوا ثومه معصوره. غادي نضيف ثومه وحده معصوره. انا ما عنديش المعدنوس، الا كان عندكم المعدنوس قطعوه رقيق وضيفوه شي معلقه ديال اتاي، معلقه moyenne ضيفوها مع هاد la salade. غادي نضيفوا معلقه كيف ما كتشوفوا معايا معلقه ديال اتاي ديال السكر سنيده وما تكونش عامرة. غادي نضيف l'huile de colza، ولا بغيتو ديروا زيت الزيتون ديروه. غادي نضيف شوية البزار، غادي نضيف الملحة، غادي نضيف معلقه ديال اتاي عامرة ديال المايونيز، غادي نضيف شوية المطارد. الا كان عندكم ال moutarde à l'ancienne من الاحسن ديروا معلقه صغيرة ديال القهوة. عملت هاد المطارد راه قوي، داكشي علاش درت نص معلقه ديال القهوة. الا كان عندكم المطارد العادي استعملوا معلقه صغيرة ديال القهوة ولا معلقه صغيرة ديال ال moutarde à l'ancienne. غادي نضيف معلقه اخرى ديال المايونيز ما تكونش عامرة كيف الاولى. غادي نضيف معلقه اخرى كيف ما كتشوفوا معايا، معلقه ديال اتاي ولكن ما تكونش عامرة بزاف كيف الاولى. غادي نضيف الماء، غادي ندير المعلقة الاولى الكبيرة، الثانية، الثالثة. غادي نحرك هادشي كامل ونشوف واش غنضيف الماء اكثر ولا لا. كيف ما كتشوفوا معايا صافي ما غاديش نضيف الماء، كتجي une sauce بحال هكايا كيف ما كتشوفوا معايا. نقرب لكم وغادي نديرها في الثلاجة لانها خاصها تقدم وهي باردة. غادي نصوبوا عصير. غنحتاجوا الاوراق ديال النعناع، واحد الطرف ديال السكينجبير ماشي بزاف ديال السكينجبير طري، وعندي هنا حامضه ونص كانوا في ال congélateur. اول حاجة غادي نديروها كيف ما كتشوفوا معايا غادي نطحن الحامض والسكينجبير ونصفيهم ونرجعوا مع بعضياتنا. نسيت ما قلتش لكم غادي نضيفوا شوية الماء، ضروري الماء باش نطحنوا هادشي. راني طحنت الحامض والسكينجبير مع الماء وصفيتهم، ودابا غادي نزيد عليهم اوراق النعناع و les glaçons. غادي نضيف les glaçons كيف ما كتشوفوا معايا، ونضيف النعناع كذلك. صافي ونطحنوا هادشي ونرجعوا نكملوا الوصفة مع بعضياتنا. كيف ما كتشوفوا معايا طحنت كلشي. غادي نضيف دابا Schweppes tonic zéro sans sucre، وغنضيف السكر سنيده كذلك. كيف ما كتشوفوا معايا غادي نضيف الصودا tonic zéro sans sucre، من بعد نضيف السكر سنيده باش يجي شوية حلو. كيف ما كتشوفوا معايا غنضيف مونادا Schweppes tonic. الناس اللي ما بغاوش Schweppes tonic يقدروا يزيدوا Sprite حلوة، لا ما نزيدو Schweppes tonic. كتشوفوا معايا بعد ما ضفت السكر سنيده خلطت ودقت، جاني محلوش العصير كاع محلو، ولكن كنذوقوا فيه مذاق الحامض. كيف ما كتشوفوا معايا دابا غادي ندوزو للمرحلة الاخيرة، نوجدوا الطاكوس ديالنا. ها الفريت ديالنا، هاد الدجاج وجدت، درت la salade، الخس، بصله مقطعه، مطيشه مقطعه، الزيتون مقطع، ال cornichon مقطع. ودابا غادي نوجدوا la sauce مع بعضياتنا. انا عندي la sauce algérienne، ولكن غادي نوجدوا une sauce مع بعضياتنا. غادي نضيف حد شوية البصله مقطعه رقيقه، غادي نضيف عليها معلقه ديال القهوة ديال المايونيز. كيف ما كتشوفوا معايا معلقه ديال القهوة عامرة مزيان، مع ملحة. غادي نضيف شوية البزار، كيف ما كتشوفوا معايا ضفت شوية البزار. غادي نضيف شوية الكاتشوب، موطارد. غادي نضيف شوية ال piri piri، شوية الحار، شوية لان هذه حارة بزاف بزاف، غير شوية. اللي عنده الهريسه ديال الهريسه. غادي نضيف شوية من هاد المايونيز à la moutarde de Dijon، شوية. كيف ما كتشوفوا معايا ضفت شوية. غادي نخلط هاد la sauce ونرجع لكم. كيف ما كتشوفوا معايا النتيجة. ندوزو مرحلة التنفيذ دابا. غادي ناخذ معلقه من هاد la sauce اللي وجدنا، وغادي نسرحوها كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نزيد شوية الخس، غندير شوية الدجاج، غنقسم الدجاج على 3 باش حتى واحد ما يضيع. غادي نزيد شوية مطيشه، غادي نهز شوية البصله، غندير شوية ال cornichon، غندير شوية الزيتون، غادي نهز شوية الفرماج محكوك ايمونطال، نقدروا نستعملوا الفرماج الاحمر. غادي ندور شوية من الجنب بحال هكا باش يجي معلك. دابا غادي نضيفو شوية الفريت، غادي نضيف شوية ديال tranches ديال الشيدر، وغادي نزيد la sauce algérienne. هادشي كيبقى على حسب الذوق ديال كل واحد. وغادي نضيف في الاخر tranche ديال emmental sandwich، وغادي نسدها ونرجع لكم. كيف ما كتشوفوا معايا الطاكوس ديالنا موجود. غادي نشعل la machine ديالي كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نديرهم يطيبوا ونرجعوا نشوفوا النتيجة النهائية. كيف ما كتشوفوا معايا النتيجة النهائية ديال الطاكوس ديالنا، salade، شوية صوص حداه، نقدروا نديروا شوية، نزيدوا الفريت، نتمنى ان الوصفة تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. انا نقرب لكم باش تشوفوا la salade كيفاش كتجي. كتشوفوا معايا العصير ديالنا كيفاش جا. كتشوفوا معايا النتيجة النهائية، وجبة غداء او وجبة عشاء كيف ما كتشوفوا معايا. نتمنى ان الوصفة تعجبكم وتشاركوا في القناة ديالنا وتشجعوها وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. وشكرا كيف ما ديما على المتابعة. الى اللقاء ان شاء الله مع وصفات جديدة وبسيطة ورائعة ودائما في المتناول الجميع. الى اللقاء ان شاء الله مع وصفات اخرى. باي باي، سلامه.